هاي التحية والسلام. اعطيني دخلت شفتتني اخر تحية ونسوي شفتتني براسي. سمعني، تمام. رعب، هات للعراق وهذا العراق. ابو محمد، بدنا بيت شعر على كيفك، على راسي. مش من عندك صور. العريس احمد، بس التحية العريس 8 يقول لكم من العراق الى الذين ينتظرون سقوطنا، نحب منهم تشتت، نحن لا نسقط الا بامر من الله. ابن العراق لديكم، لا خوف عليكم. تحية يعني صداميه من عيون شمال.